مرحبا بكم في قناة تفسير رؤية الأحلام. فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر في عرض المحتوى. تفسير رؤية المناديل في المنام. رؤية المناديل فهو دليل على المحبة، كما يدل المناديل الملونة أو النظيفة على الخطوبة أو الزواج. أما بالنسبة لرؤية المناديل المقطعة أو المتسخ فهو يدل على حدوث انفصال في الحب، كما يدل على الحظ السيء. رؤية المناديل ذات اللون الأبيض في منام الرجل فهو يدل على الصديق المخلص للحالم. رؤية المناديل ذات اللون الأبيض في منام العزباء فهو يدل على الحبيب. رؤية المناديل ذات اللون الأبيض في منام المتزوجة فهو يدل على الوفاء والإخلاص للزوج. رؤية المناديل ذات اللون الأبيض في منام الحامل فهو يدل على بشرى بولادة سهلة وسلامتها وسلامة جنينها. رؤية شراء المناديل البيضاء فهي تشير إلى الرجل الكريم. أما عن رؤية شراء المناديل السوداء فهي تدل على الخيانة من قبل البنت التي يعرفها الحالم. رؤية العزباء وهي تشتري مناديل بيضاء فهي تدل على الزواج في وقت قريب. رؤية المتزوجة في منامها وهي تشتري مناديل ذات اللون الوردي فهو يدل على السفر والنجاح في حياتها. بصفة عامة رؤية إهداء المناديل فهو دليل على الود والحب بين الرجل والمرأة، وهو بشرى بالزواج. وبعد انتهاء الفيديو فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر في عرض المحتوى.